خبز المحمرة شغل ادلي. هاي خبز المحمرة، ها هاي خبز المحمرة تنعمي، هي تيجي لهون. هاي خبز المحمرة، هي هاي خبز المحمرة. هاي تنور يا ابو عدي، واحلى ابو عدي. عملت لكم تنور في المانيا لان المزارع كلها بدها هيك. يا غياس ويا احمد تفضلوا، هاي التنور، هذا تنور البرنس، تفضلوا. هاي المحمرة، شوف قرب. خلي ينطبخ على نار هذه. تفرج تفرج، هاي خبز التنور، تفرج هذا هاي المحمرة هيك ناقصة، شايفين؟ هاي زيت الزيتون، تفرج. هلا اضرب صحتين.